البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير بصحه جيده ان شاء الله. مرحبا بكم في قناتي لا باتيسري دو ميرا سكيك. ما تنساوش ديروا اشتراك وتفعلوا على الجرس باش يوصلكم كامل الجديد نتاعي. اليوم راح ندير معكم لي فايتي ولا بيتزا كوفا، كل واحد كيفاه يسميها. هنا راح ندير العجينه، نبدا بالعجينه المورقه. واش نحتاجو؟ عندي هنايا 500 غرام فرينه، عندي هنايا ملعقه كبيره نتاع سكر، ملعقه صغيره نتاع ملح، وهنايا 3 ملاعق نتاع خل يكون ابيض، وهنايا 4 ملاعق نتاع زيت نباتي، وهنايا بالطبع عندنا كاس ماء يكون بارد باش نبلو العجينه نتاعنا. راح نبدا نبل العجينه. نحط قلنا 500 غرام فرينه. انا كنت ديجا شاركتكم معاكم لاباط فايتي، مي حبيت نعاودها. راح ندير حفره هنايا، نحط الزيت، قلنا 4 ملاعق كبار نتاع زيت. هنا وهنايا قلنا ملعقه كبيره نتاع السكر او ملعقتين كما تحبوا، وهنا ملعقه صغيره نتاع ملح، وعندنا 3 ملاعق نتاع خل. راح ندخل الزيت هذاك فيها مليح، وكل واحد كيف يحب يبلها بالزيت، يبسسها بالزيت ولا بالزبده، كل واحد وكيف يحب. انا جو بريفير بالزيت خير باسكو تجي خفيفه وما تقهمش. فوالا دوك راح نكمل بالماء، نروحو غير بشويه. لازم تكون العجينه متماسكه ما تكونش جاريه. فوالا هذه هي العجينه بعد ما لميتها راهي متماسكه. فوالا دوك انا راح نخليها، تقدروا تخدموها مباشره ولا تخليوها شويه. انا دو بريفيرونس نخليها تريح شويه ومن بعد نبدا نطرحها. دركا البنات راح نبدا نحل العجين. راح نرش البلان دو طرافاي لا فارين. فوالا كل واحد وطريقته، انا نعتمد دائما على الطريقه هذه. نخليها على شكل كاري. فوالا العجينه بعد ما طلقتها مليح. فوالا دابا راح نجيب زبده التوريق. انا نستعمل هذه الصالحه، دائما نستعملها بس كاين بلوزيور مارك، مي انا ولفت بهذه نستعمل هذه. انا كي نولف على برودوي دائما نستعملو، نبقى نستعملو يعني ما نبدلوش. راح نجيب نص، قلنا في 500 غرام نتاع فرينه نحتاجو 250 غرام نتاع زبده التوريق. فوالا
راح ندي نص منها، تسمى 250 غرام. راح نجيب لها ونبدا نربي زبدة التوريق، وكما قلت كل واحد وطريقته كيفاش. انا هذه هي الطريقه اللي دائما نستعملها، يعني وكاينين اللي جربوها ونجحوا فيها بزاف. نوزعها على كل الاماكن. ولازم الزبده تكون حاكمه روحها، ماشي دايبه تبقى. في الشتاء تساعدنا بزاف باش نخدموا بها، باغ كونطخ في الصيف تعذبك بزاف. بعد ما كملت ربيت زبدة التوريق كاملة، دابا راح نبدا نرولي لاباط نتاعي بالشكل هذا. فوالا، بسم الله. ونغلقها هكا. راح نغلقها تاني على لي كوتي. فوالا، نغلقها مليح. ودائما لو بلان دو طرافاي نتاعكم كاين يكون ترشوه بالفرينه. نبداو نروح معها غير بشويه. نفضل المرحله هذه سي بون نوليو نقدروا نخدموها. في الاول نديروها هكا باش هذيك الزبده نمشيوها، و ان ميم طون لا بات ما تيخناش. فوالا، غنبدا دوك نحل بشويه. فوالا، ديما نعدلها باش ما تجيني كامل كيف.
دونك هذه الحله الاولى. دوكا هنايا راح نطبقها على 4. البروميي طوا راح نطبقها على 4. دائما نخليو ليسباس بيناتهم. فوالا، ونزيد التطبيقه الرابعه. وحاولوا دائما ننفضوا الفرينه من لاباط باش ما تقتلكمش هذاك الفيطاج، ما تقتلهولكمش. ونعاود نزيد نحلها. فوالا، دركا بعد ما زدت حليتها راح نزيد نطبقها على 4. مي ديما نزلوا هذيك الفرينه كما قلت لكم باش ما تقتلناش لاباط في الكيكه. دونك راح نزيد نطبقها على 4 المره الثانيه. دائما كنا نخليو ليسباس بيناتهم. فوالا، فوالا. دوك نزيد نرش البلان دو طرافاي تاعي بالفرينه، ونزيد نعاود نطلقها. دوك فوالا، بعد ما زدت فكيتها نزيد نفض منها لا فارين. فوالا، دوكا هنايا راح نطبقها على 3. فوالا، وراح نزيد نعاود نفكها. درت مرتين على 4 وراح ندير مرتين على 3. فوالا، دوك نزيد نفكها. دائما كل ما ندير ان تور نعاود نعكس لاباط فيتي تاعي ونطبقها. كاملين.
فوالا. دوكا نزيد نطبقها على 3 وندير المرحله الاخيره. فوالا، وهكا تكون لاباط فيتي نتاعنا واجده. راح نقصها اون دو. وهاوليك الفيتاج نتاعنا. راك تشوفوا دوك انا نغطيها بجيه حتى نوجد الحشو. نتوما تقدروا باغ كي تعودوا راح تستعملوها بوندون لا سيمين ولا حطوها في الفريغو، واذا مازلتوا باش تستعملوها خبيوها في الكونجيلاتور، وكي تحتاجوها تجبدوها تدريجوها وتستعملوها عادي. نحضر الحشو نتاع لاطورت. هنايا درت زوج حبات كبار نتاع بصل، وهنايا درت 3 حبات طوماطيش سكرفجتها، وهنايا راح نديرها بالليزابه. فوالا درت كميه مليحه. وهنا للتوابل عندي ملح، فلفل كحل، وراس الحانوت، وثوم بودره. هنا راح نبدا نقلي اولا البصل. حطيت شويه زيت باش نقلي فيه البصل. حتى يدبل. من بعد نضيف لي زابا. ودرك بعد ما دبل لي البصل راح نزيد معاه هذيك الكميه تاع لي زابا. انا قصيتهم شويه كبار باش ما يتهريوش. مما في لاطوط كي تاكليهم تحسي بيهم. بعد ما زدت خليت لي زابا مليح مع البصل. راح نزيد نضيف قلت درت هنا 3 حبات طوماطيش. تقدروا تحبوا تزيدوا لها طماطم قنصير كما تحبوا. وهنايا عندي قلنا ملح، فلفل كحل، راس الحانوت، وثوم بود. راح نضيف بركه. جوست ما تنشف لي فقط نطفي عليها. وكل واحد لا فارس اللي يحب يديرها. تقدر ديرها بولي فيون ولا بالطون تاني تجي بنينه بزاف. تقدروا تضيفوا عليها لي شامبينيون، زيتون كما تحبوا. فوالا البنات بعد ما طاب لي الحشو ونشفتو مليح. فوالا. وهنايا واش نحتاج؟ نحتاج ماء بيضه، عندي لاباط، وهنا فروماج مكعبات. دوك مباشره راح نبداو نطرح لاباط.
فوالا. شوفوا يعني ما شاء الله التوريق نتاعها جا مليحه الكيف. فوالا دوك نسوبودري لو بلان دو طرافاي كالعاده ونبدا نطرح. العجينه ما نخليوش السمك نتاعها خشن بزاف، لازم تكون شويه رقيقه. نزيد نسوبودي شويه بلون دو طرافاي. فوالا نزيد نرققها شويه، نزيد نفتحها مليح باش هذيك لافيتي ما تجيناش عاليه بزاف، ومام التوريق نتاعها ما يجيش هكا فوق بعضها. دركا مليحه مرقيقه ما خشينه. دركا راح نجيب نستعمل، انا راح نستعمل هاد السنيوه، نتوما تحبوها في الكاري ولا في مدوره كيما تحبوا. انا راح نديرها على شكل توخت، راح نحط هكا الموله نتاعي، راح نجيب موس ونقطع به على حسب المول. دوك نحي الزوائد هادو، نعاود هكا فقط نطبقها في الزجاج. راح نجيب المول ونحطها في نصها. فوالا نزيد نحاول نطرحها هكا، نحط المول فوالا. سقمت هذاك قد المول، راح نجيب الحشو. فوالا نحط كميه، نحاول نوزعها مش حتى للطروف باش نلصق الوجه الثاني. نزيد
هكا. ودركا راح نجيب الفرomاج. راح نحط الفرomاج فقط بورسيون. نتوما واش تحبوا تحطوا، واش يتوفر عندكم في المنزل، تقدروا ما تحطوش. طلعت عليها كامل الفرomاج. راح نزيد نجيب الاخرى ونطرحها بنفس الطريقه. نزيد نوزع على فرانين. بنفس الطريقه اللي خدمت بها بكري راح نعاود نخدم بها. نحط المول ونقص عليه لاباط. فوالا كما قلت لكم نتوما تحبوها ديروها مدوره ولا كاري كما تحبوا. نحي هاد الزوائد كما قلت لكم نطبقوها فقط، ما نعاودوش نعجنوها. باش نستغلوها في حوايج خلاف. فوالا دركا راح نحط نلصق الحواف بالماء باش هذاك الفيطا يجينا فوق بعضاه، ما تجيش كي تنتفخ هذاك فيتي ما يجيش مديكالي، يجي فوق بعضاه كي تفيتا. فوالا دركا راح نجيب هذا الوجه نحطو فوقها هكا، ونلصق الجوانب نضغط عليهم. و ميم طون انا قاعده نوجد فيها والفور قاعد يسخن لي من جهه. فوالا دركا راح نقصها، مي ما تقصوهاش حتى لتحت، جوست كيما تطراسيوها فقط. فوالا قبل ما تبداو تقصوا من الافضل تعينوها خير. فوالا فوالا دركا راح هنايا عندي هنايا بيضه خفقتها، ما ضفت معاها والو. راح ندير لا دوغ لا تورت تاعي. ونحطها طيبه على 150 دوغري.
نخليوها طيب بعقلها باش ما تتلهفش وطيب تاني من الداخل. درك نحطها طيب ونروحو نشوفو لاصوب نتاعنا وين وصلت. وهذيك لافيتي راح نرفقها بحسب الخضر. هنايا بروفيتيت كي كنت نقطع في الخضره حطيت او ميم طون الماء يغلي لي. هنايا درت من كل شيء نص كيلو ابار البطاطا والبصل. درت كعبه كبيره ودرت زوج حبات طوماطيش ودرت الكرافس. ولو تقدروا تاني تحطوا البورو انا عوضته بالبصل وانتم كيما تحبوا. فوالا دوك راح نبدا نضيف الخضره تاعي. فوالا حنبدا بالكاروت. بسم الله. نزيد اللفت كما قلت لكم انا راح ندير برمه كبيره. دوك راح نزيد الكابويه وراح نزيد البصل والكعبه نتاع البطاطا ما نكتروش بزاف. ودوك راح نزيد الكرافس والطوماطيش. وهنا راح نزيد الطوماطيش. درت زوج طماطمات كبار قطعتهم برك. الخضره قطعتها عشوائي باسكو من بعد كلشي راح يتميكسا. وهنايا درت بوكي كبير نتاع الكرافس باسكو الكرافس مليح. ونخليهم درك يغليو. وكل واحد كيفاه يدير الحساء نتاع الخضر. كان اللي يحب يزيد فيه البولي كل واحد وكيفاش. انا حبيت نستمتع بالذوق فقط نتاع الخضره. دوك نخليهم يغليو حتى يطيبوا. وبالطبع نملح الخضره تاعي باش ما تطيبش صامته. وعلى الاخر كي يطيب لي الحساء راح نطيب لي الخضره عفوا راح نميكسي كل شيء ونعاود نرجعو يغلى ونضيف عليه زيت الزيتون وفلفل كحل. وبيان سور ما ننساش القرن نتاع الفلفل. بعد ما طابت الخضره دوكا راح نميكسيها. ما نقصت لها الماء ما والو. في الماء هذاك اللي غليت فيه قاعده نميكسي هذيك الخضره باش ما يجينيش ثقيل بزاف. فوالا القوام نتاعو ما جاري ما خفيف ما عقد. دركا راح نزيد له زيت الزيتون. دوك راح نضيف زيت الزيتون. فوالا ونزيد له الفلفل كحل حوالي زيت الزيتون ضفت 4 ملاعق كبار. انا درت برمه كبيره وكاو يبقى لي ولا
نخبيه في الكونجيلاتور. دوك راح نحط الفلفل الكحل كميه قليله فقط، وانا راح نضيف له الدويديه. هذه اختياري، تحبوا تزيدوها تحبوا معها، ولا تقدروا تحطوا تاني لا كريم فريش كما تحبوا. انا دو بريفيرونس بالدويديه يجي احسن، يجي بنين. وعلى الاخر بيان سور كي يطيب ويغلى نحط له القرن نتاع الحار، وهكا تكون الشوربه نتاعنا واجده. هذه هي الاطباق اللي حضرناها لنهار اليوم. هذه لا تورت فوالا كيف جات محمره، زدت شعلت لها برك لاكريم الفوق وزينتها درت الزين الخفيف. وهذا حساء الخضر اللي حضرته، زدت له على فان قرن حار والدويديه اختياري، ولا تقدروا تزيدوا له ثاني لا كريم فريش ولا فرomاج ابيض كما تحبوا. وان شاء الله الاطباق نتاع نهار اليوم نالت اعجابكم. ما تنساوش ديروا اشتراك وتفعلوا علامه الجرس باش يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم.